عودة الأخبار المفرحة للمنتخب الوطني الجزائري اليوم، عودة سمير شرقي كابران شاف من الإصابة. سمير شرقي joueur très important في المنتخب الوطني الجزائري، نستحقه صاحبي ونستحقه بالبزاف la Coupe du Monde. malgré هو يلعب ديكا، قادر ماندي ما يكونش في اللياقة تاعو، ما يكونش مليح، تدخل سمير شرقي تلعبه في l'axe، وقادر ثاني تدخله في ال poste تاع l'arrière droit. صاحبي joueur vrai نستحقه بالبزاف، قادر بالغالي ما يكونش مليح تسمى تدفع سمير شرقي و vrai ما تخافش عليه. والخبر المفرح الثاني، عودة ايلان قبال من الاصابة. قبال joueur ثاني نستحقه صاحبي في المنتخب الوطني الجزائري، malgré que بيتكوفيتش انا من عندي راك vrai حاقره صاحبي، هذا normalement تعطيه دقائق، لعب بالبزاف صاحبي، ما راكش كاع تعطيه في la Coupe d'Afrique تاليه ما لعبش كاع السيد، دخلته في ال troisième match عطيته 10 minutes ولا 20 minutes. المهم هذا راه vrai محقور في المنتخب الوطني الجزائري و joueur قادر يدير لنا le plus صاحبي. على بالي بلي كاين خجميس وكاين حاج موسى وكاين محرز، mais هذا صاحبي قادر تدخله في اي لحظة منه يصنع لك الفارق، joueur عنده امكانية صاحبي، والدليل على ذلك شا كان يدير صاحبي في الدوري الفرنسي. المهم هادو هما des joueurs اللي ولاو المنتخب الوطني الجزائري. اي اخبار على المنتخب الوطني الجزائري تلقاوها عندنا، ديروا abonner باش ما تراطوش. سلام.